لكن نتصور الشاومي ممكن تدخل تليفونات لي الشاومي كانت دخلت معناتها تدخل الريدمي نوت 8 ريدمي نوت 8 برو كان يدخل السوق التونسي يفلق الكل على بعضها. يخوف هذاك، يخوف هيك التليفون يخوف معناتها كان دخل راهو يقلب الموازين الكل. عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في فوتخ شين يوتيوب انبوكسينغ تاعي. هذه كان حديثي عن ذا ميكر 3 شهور تالي. زعما صحيح اللي قلته على الريدمي نوت 8 برو ولا لا؟ في الفيديو نتاع اليوم باش نعرفوا كلامي صحيح ولا لا، وكيف كيف باش نعرفوا الفرق ما بين الريدمي نوت 8 برو والريدمي نوت 8، واسكو يستحق انك تزيد ديفيرونس دو بري على الريدمي نوت 8 باش تاخذ النوت 8 برو. This is the future. Evolution. This is the future. أول حاجة نبدأ بها كالعادة هي الديزاين. Evolution. الريدمي نوت 8 برو نلقاو انه افين شويه في الوتر دروب ديسبلاي من الريدمي نوت 8. لي بوردور نتاعو اقل، معناتها الحواف نتاعو اصغر. بالنسبه للاجناب كيف كيف اليو اس بي سي و 3.5 هيدفون جاك والانفراروج موجودين، اما في النوت 8 عندك سلوت ديديي للكارت ميموار، والنوت 8 برو لا. معناتها كيف النوت 8 تنجم تحط دو سيم وكارت ميموار في نفس الوقت. بالنسبه للواجهه الخلفيه نلقاو انها متغيره، لي كاتر كاميرات حطوا في الوسط ومعهم لومبرانت ديجيتال في النوت 8 برو، وفي اليد ارتاح شويه خاطر تو سامبلومون في النوت 8 برو هوني الجناب كيرفي بارابور النوت 8. اما الزوز بيلد كواليتي نتاعهم مزيانه برشا. علاش؟ على خاطر تو سامبلومون عندهم غوريلا جلاس 5 افون اي اريير. الحاجه الوحيده اللي نحب نقولها انه لي كاتر كاميرا خارجين شويه، وحتى البوشيت مش باش يحمي لي كاتر كاميرا نتاعك، مش في كيما في الريدمي نوت 8 البوشيت نتاعو تحمي، هوني لا. دونك باش يقعد التليفون كاتر كاميرا كي تحطه على الطاوله يقعد يتحكوا. دونك ماذا بيك اول حاجه تعملها انك تشري بوشيت اخرى. نتعداو تو للإكران. This is the future. Human error. الزوز اي بي اس سي دي، الزوز بريزوليسيون محترمه واللي هي فول اتش دي 1080 فوا 2340. اما في النوت 8 برو هو اكران اكبر شويه، نحكيو على 6.5 بوس بارابور 6.3 بوس، ومش اكبر كهو اضوى زاده، وتحت اشعه الشمس يظهر الفرق ويدعم من اتش دي. مي النوت 8 لا. بالنسبه للبلاتفورم التليفون يجيب الاندرويد 9 بايب سيركوش المي واي 11 اللي هي سيركوش ستابل ومزيانه، ونلقاو فيه برشا حاجات كيما النايت مود وفازة الدوز اسباس، معناتها ينجموا زوز اشخاص يستعملوه. ونلقاو زاده انك تنجم تعمل ابليكاسيون كلوني، معناتها تنجم تحل دو كونت فيسبوك ولا سناب شات او ميم طون. بالنسبه للهاردوير التليفون يجيب 64 و 128 ستوكاج، ومش اي ستوكاج اللي هو يو اف اس 2.1، معناتها اللي تري رابيد بارابور لي زوتر ستوكاج كيما اللي موجودين في النوت 8 ولا في اي تليفون اخر ستوكاج عادي. هوني عندنا ستوكاج رابيد يساعدك في الجيمنج ويساعدك في فتح التطبيقات. والرام نلقاو 6 جيجا رام، وفما لي فيرسيون يجيو ب 8 جيجا رام اللي هي مش موجوده في تونس، فما كان 6 جيجا رام. وكيف كيف مش اي رام كيما اللي موجود في الريدمي نوت 8، هو دي دي ار 4 اكس ديول شانل، معناتها عندك زوز بارات رام مش بار رام واحده، وهذا يساعد في الجيمنج العباد اللي تنجم تفهمني. بالنسبه للبروسيسور واللي هو هيليو جي 90 دي في عوض سناب دراجون 665 اللي في النوت 8، وجي بي يو في عوض ادرينو 610 نلقاو في الفيرسيون برو مالي جي 76 ام سي 4. تو معناتها الكلام اللي قلناه يفرق في تجربه الاستعمال ما بين النوت 8 والنوت 8 برو. ايه يفرق برشا، وظهر من اللحظه الاولى ظهر انك تستعمل النوت 8 برو اخف من انك تستعمل النوت 8.
وخاصة في الجيمنج تلقاو انه النوت 8 برو ياخذ سكور 264387 في الانتوتو بنش مارك، وفي الريدمي نوت 8 ياخذ سكور 166712. معناتها هوني في الريدمي نوت 8 برو عندك بيرفورمانس تقرب ياسر للتليفونات الاوت جام والبروسيسور اوت جام كيما السناب دراجون 845. حاصيلو التليفون هذا من الاخر يخدم فورتنايت باقوى جرافيك. معناتها هكا هو ما عندي ما نقول عليه، بيرفورمانس نتاع التليفون اوت جام. من الناحيه هذه ما فما حاجه تليفون في السوم نتاعو ولا حتى يقرب للسوم نتاعو، يقرب للبيرفورمانس. حتى فما تليفونات اغلى منه كيما الاس 70 كيما التليفون اس 51 كيف اغلى من الريدمي نوت 8 برو، ما يقربش للبيرفورمانس تاع الريدمي نوت 8 برو. مي يسخن تليفون ولا لا؟ بعد لي تيست اللي جربتهم وكيف بعد الالعاب اللي لعبتهم كيما بابجي، فري فاير، كيما الاسفلت 9، كيما برشا العاب فورتنايت باقوى جرافيك، كيما كول اوف ديوتي موبايل، السخانه اللي حثنا سخانه عاديه ماشي كسخانه معناتها اللي مش تاثر عليك ولا اللي مش تقلقك. على فكره عندك الليكويد سيستم راهو كي نقولوا العاب نقولوا باتري، نقولوا تليفون ماذا بيك انه يشتشارج. هذاك علاش التليفون هذا فيه 4500 ملي امبير فاست شارجينغ 18 وات اللي يكمل لك كانك ما تستعملش برشا التليفون يكمل لك 2 جور، وكانك تستعمل برشا يكمل لك النهار نتاعك مرتاح. دونك لعشاق الالعاب هذا هو التليفون نتاعكم. نتعداو تو للكاميرا. هوني كيما النوت 8 عندنا 4 كاميرا، اما الكاميرا الاولى في عوض 48 ميجا بكسل هي 64 ميجا بكسل اف 1.9، والثانيه 8 ميجا بكسل اف 2.2 الترا وايد كاميرا، والزوز الاخرين 2 ميجا بكسل اف 2.4 واحده للبورتري مود وواحده ماكرو كاميرا اللي تخليك تقرب برشا الحاجات اللي تحب تصورها. كيما نراو لي ريزولتا يشبهوا ياسر الريزولتا تاع النوت 8، جوست انه لي ريزولتا تاع النوت 8 برو فيه تفاصيل اكثر وادق اكثر. تصور الكل خارجين ميزانين سواء بال 64 ميجا بكسل سواء بالمود 16 ميجا بكسل اللي تنجم تعمل به زوم فوا 2 ولا الالترا وايد كاميرا ولا الماكرو كاميرا، واللي بورتري زاده خارجين تحفونين وقليل وين يغلط في تحديد الاطراف. نحكيو شويه على الكاميرا اب اللي سهل برشا انك تستعملوا، كل شيء واضح من الاول لوط تلقى كيفاش تقرب مرتين ولا تخدم الالترا وايد، الفوق تنجم تخدم الماكرو مود كيما نشوفوا واللي يعمل الفوكس من قريب برشا، وبعدها تلقى زادة الاي اي كاميرا اللي تخلي تليفونك يفهم فيش هو قاعد يصور باش يحاول يعدل الالوان على اللي لازمها تكون، وتلقى زادة المود اتش دي ار اللي ننصحكم انكم تخدموه مش ديما، وجيست سوايب يعدي للمود الاخرين كيما المود 64 اللي تلقى فيه لي فيلتر، تكمل سوايبي للبورتري مود والمود نوي. على فكره تصور خارجين تحفونين برشا في المود نوي من احسن مريت في سومو، والمود بانوراما والمود برو كيف موجودين. بالنسبه للفيديو يصور لك فول اتش دي 30 و 60 و 120 اف بي اس ولا 4K 30 اف بي اس، وعندك الكترونيك ايمج ستابيليزيشن ديسبو في الفول اتش دي، وسلو موشن اتش دي موجود توصل لل 960 اف بي اس. الرقم هذا نلقاوه موجود في الاس 9 بلس. بالنسبه لكاميرا السيلفي هي 20 ميجا بكسل اف 2.0 خارجين منها تصور خير بصفه ملحوظه من النوت 8، وتنجموا تاخذوا بيدي فيديو فول اتش دي 30 اف بي اس. وبالنسبه للكاليتي تاع الميكرو كيما قاعدين تسمعوا فيها تو، ما بقى كي نقول لكم انه تليفون الريدمي نوت 8 برو فيه الان اف سي، فيه البلوتوث 5، فيه الانفراروج، فيه اليو اس بي سي فاست شارجينغ 18 وات، فيه الاف ام راديو. هذو الكل حاجات هذو الكل موجودين زاد في الريدمي نوت 8، سوى الان اف سي موش موجود كيش في دي فيرسيون، اما الفيرسيون توسي مش موجود فيها الان اف سي، والبلوتوث الفيرسيون 4.2 مش البلوتوث 5 مش كيما في الريدمي نوت 8 برو. رايي في التليفون هذا في من جميع النواحي تليفون طاير برشا بارابور سومو كالعاده شاومي، بارابور كاليتي بري هي احسن، معناتها احسن حاجه. مي الحاجه الوحيده اللي قلقتني شويه في الريدمي نوت 8 برو كي تتفرج في اليوتيوب ياسر هكا فما كونتراست، هكا فما حده فوق اللازم، ان شاء الله تتصلح في الميزاجور الجايه. المشكله هذه مش موجوده في الريدمي نوت 8. تبقى كي نقول لكم ما تنساوش تعملوا سبسكرايب وتابعونا سور فيسبوك وانستغرام، اوكي اللين في الديسكريبسيون لوطا. اي ا تري بيانتو.